اهلا بيكم في فكرة فيديو جديد. والنهاردة هنتكلم عن احنا ليه مش عارفين نحقق احلامنا. الفكرة ان احنا في شهر اكتوبر وخلاص فاضل شهرين على انتهاء السنة وبداية سنة جديدة. ف 2023 جريت بسرعة قوي، فكنت كاتبة باكت ليست وكنت بشوف ايه الحاجات اللي انا حققتها السنة دي والحاجات اللي انا محققتهاش. ولكن انا كنت frustrated جدا جدا في نهاية البروسيس، علشان انا لقيت حاجات كتيرة جدا كنت هعملها بس ما عملتهاش. فقعدت افكر و I was questioning my whole life at the point. كنت بتساءل عن حياتي كلها في اللحظة دي لحد ما توصلت الى النتيجة. احيانا احنا بنكون عارفين اصلا ايه هي احلامنا وايه هي الاهداف اللي احنا عايزين ننجزها وايه هي الحاجات اللي عايزين نحققها، بنكون عارفينها كويس قوي وبنحاول ان احنا نفوكالايز الحاجات دي وبنحاول ان احنا انفيجن الحاجات دي وعارفينها كويس. بس الفكرة ان احنا بنكون مزنوقين ما بين اطار ان انا عايز احقق الحلم ده وعاوز اغير اللايف ستايل بتاعي، واطار ان انا لسه في الواقع ولسه عندي كل الاكتيفيتيز والروتين الحاجات بتاعتي اللي انا متمسك بيها في اليوم. الفكرة ان احنا في شهر اكتوبر وخلاص فاضل شهرين على انتهاء السنة وبداية سنة جديدة. ف 2023 جريت بسرعة قوي، فكنت كاتبة باكت ليست، كنت بشوف ايه الحاجات اللي انا حققتها السنة دي والحاجات اللي انا محققتهاش. ولكن انا كنت frustrated جدا جدا في نهاية process، علشان انا لقيت حاجات كتيرة جدا كنت هعملها بس ما عملتهاش. فقعدت افكر و I was questioning my whole life at the point لحد ما توصلت الى النتيجة. وفي الاخر توصلت لحاجة، وهو ان كبير قوي مش عارفين ان احنا نحقق احلامنا بسببه، ومش عارفين ان احنا نغير اللايف ستايل بتاعنا اصلا، هو الروتين. احنا كبشر دايما بنستك الروتين بتاعنا واحنا اتاتشد قوي للحياة اليومية بتاعتنا والحياة بتاعت دلوقتي. يعني الاكتيفيتيز بنعملها كل يوم هي بنعمل نفس الانشطة، بنروح نفس الاماكن، بنشتغل نفس الشغلانة، ما بنعملش حاجة واحدة مختلفة تخلينا ان احنا expect او تكون مختلفة. فاللي هو احنا دايما بنبقى comfortable قوي في حتة ان احنا نصحى في نفس التوقيت ونروح نفس الاماكن ونقابل نفس الناس وحاطين كده بانفيرمنت مختلفة، واحنا نبقى عايزين expect outcome مختلفة. طب الاوتكم مختلفة دي هتيجي ازاي وانت اللايف ستايل بتاعتك هي وما حاولتش ان انت تحط فيها حاجة مختلفة؟ على سبيل المثال انا مثلا عايزة اعمل جورنال او عايزة مثلا ابدأ journaling، فانا عماله اقول انا عايزه اعمل جورنالينج وعاوزه اجيب جورنال وعاوزه احط ستيكرز فيه وعاوزه اكتب فيه بلا بلا بلا، وفي نفس الوقت انا ما قمتش ورحت اشتريت جورنال. هل انا هعرف اعمل جورنالينج واحط بقى صور واكتب فيه كل اللي انا عاوزاه وفي نفس الوقت انا ما رحتش اشتريت جورنال؟ doesn't make any sense. فالفكرة ان احنا عمرنا ما هنعرف نغير اللايف ستايل بتاعنا لو احنا نفسنا ما تغيرناش. انا too comfortable او ان انا حاسس ان انا مرتاح قوي في الروتين بتاعي وفي الحياة اليومية بتاعتي. انت مرتاح وحاسس ان انت too comfortable في الروتين بتاعك اللي انت بتتبعه، it's okay، مفيش اي مشكله في ده. بس فكره الفيديو ان احنا عايزين نغير اللايف ستايل بتاعنا، او للناس اللي هي عايزه تغير اللايف ستايل بتاعتها، فهي الفكره ان احنا لازم نعمل effort علشان نغير اللايف ستايل بتاعتنا. يعني على سبيل المثال انا مش عاجبني جسمي، عايزه جسمي مثلا يعرض او يرفع او يتخن او ايا كان. عايزه مثلا جسمي يكون تو سلام، عايزه جسمي يكون تو كيرفي، عايزه اعمل اي حاجه في جسمي اغيره. مش هينفع ان انا اغيره وانا مثلا مش بروح الجيم ومش باكل اكل هيلثي وخلوا العناصر الغذائيه اللي هو محتاجها علشان يتغير، لانه جسمه مش هيتغير، هيفضل هو. بالنسبه للستبس اللي احنا لازم ناخدها علشان نحاول ان احنا نحقق احلامنا او على الاقل نحاول ان احنا نسعى ورا اهدافنا، اول حاجه هي الكومفورت زون او منطقه الراحه. احنا كبني ادمين مدمنين الكومفورت زون. البشر مفيش حد هيبقى مرتاح ومفيش حد هيحس ان هو متعود على حاجه واخد عليها قوي ومريحاه، بس ان هو يدخل نفسه في تحديات ويدخل نفسه في صعوبات ويدخل نفسه في طريق كله بلوكس علشان يوصل لحاجه معينه. ساعات بنفكر اللي هو انا ليه احاول طالما كده هفشل؟ ليه احاول اجرب حاجه جديده؟ طب انا ممكن افشل، وليه ممكن تفشل وانت ممكن تنجح؟ مثلا انت عايز تقابل ناس جديده، او ان انت عاوز مثلا تلتحق بوظيفه جديده، او ان انت عايز تسافر، او انت عايز تعمل اي حاجه، والحاجة دي بتبقى برا الكومفورت زون. طبيعي ان هي هتبقى مش مريحة في الاول. يعني علشان انت مثلا تكتسب اصدقاء جدد لازم تحط نفسك في المواقف دي مش هتبقى مريحة بالنسبة لك في الاول، لان انت لازم تروح لناس ما تعرفهمش وتبدأ ان انت تتقرب منهم وتقول لهم هاي انا اسمي كذا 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 وانا عاوز ابقى صاحبكم، والموضوع ده اصلا بيبقى awkward في الاول.
الكومفورت زون عامه لما تيجي تخرج منها علشان تعمل حاجه جديده. الكومفورت زون كمان بتشمل ان انت ممكن تكون بتشتغل في وظيفه معينة، الوظيفة دي أصلا أنت ممكن تكون بتكرهها بس أنت حاسس بالراحة فيها. الوظيفة دي بتكون مريحة قوي بالنسبة لك لأن أنت طبيعي عارف الطريق بتاع الوظيفة دي، عارف الكووركرز اللي هناك أو العمال اللي هناك، وعارف المواعيد وعارف السكادجولز وعارف كمان المدير اللي هناك، وأنت متعود عليهم كلهم. حتى لو انت بتكرهها هتبقى comfort zone بالنسبة لك. فانت ما تحاولش ان انت تتطلع ان انت يكون عندك وظيفة احلامك ووظيفة بتحبها، فانت ما حاولتش ان انت تمشي من الشغل اللي انت بتكرهه ده علشان تلتحق بوظيفة احلامك. ده على سبيل المثال. تاني عائق بيخلينا ان احنا ما نحققش احلامنا، والعائق ده هيكون شوية يعني غير اعتيادي، هيكون unusual شوية، وهو ان انت تكون محاط بناس مش مقدرك. لان انت ممكن يكون عندك مثلا friends by default، و by default I mean الأصدقاء اللي هم عايشين مثلا في نفس المكان ومعاك في نفس المدرسة أو معاك في نفس الكلية أو معاك حتى في نفس الشغل، بس الفكرة ان هم بيعملوك بطريقة وحشة قوي، أو ان انت دايما بتديهم وما بتاخدش منهم أي حاجة، ودايما بياخدوا منك طاقة، ومفيش اي حاجة in common ما بينكم، مفيش اي حاجة مشتركة ما بينكم، ولا تفكير ولا beliefs ولا حتى اهتمامات، مفيش اي حاجة in common ما بينكم. ودايما انت بتحاول ان انت يعني تكون حواليهم، دايما بتحاول ان انت تقول لهم على كل حاجة، وتحاول ان انت تكون دايما معاهم بس علشان ما تكونش لوحدك. لان الموضوع ده بياخد وقت وبياخد طاقة، consume too much from you. فلما هو يستهلكك ده ياخد منك طاقة وياخد منك effort، فانت في اخر اليوم بتبقى مستهلك، وفي اخر يوم بتبقى محبط، وفي اخر يوم بتبقى drained، فبتبقى في الاخر يوم مستهلك ومش عارف تعمل اي حاجة ومش عارف حتى تاخد خطوة تجاه حلمك، لان انت هتشكك في نفسك ودايما هتقول هو انا مستحقش الحب، هو انا مستحقش الدعم. لان طول ما انت مش حواليك ناس بتدعمك فانت هتكون drained وهتكون مستهلك. من ابسط حقوقك ان انت تكون حوالين ناس بيحبوك وحوالين ناس بيدعموك. واعتقد لما مفيش حد بيحبك ومفيش حد بيدعمك، انت تكون لوحدك ده احسن مليون مرة من انت تكون محاط بناس والناس دي مش بتحبك ومش بتدعمك ودايما بتستهلكك وبتحاول تحطم فيك. تالت عائق بقى هو ان انت تسمح للناس تقولك انت مين، او تسمح للناس ان هي تقولك على هويتك. سبيل المثال الطلبة اللي بيبقوا عاوزين كليات معينة، بيبقوا حاطين كده كلية هدف معين في دماغهم وبيبقوا عاوزين يلتحقوا بيها، فلما يجي يقولوا لاي حد مثلا عاوز اخش كليه كذا كذا كذا، دايما بتلاقي الشخص اللي هو لا انت اصلا دماغك عمرها ما هتجيب كده. يعني لو واحد عاوز يخش مثلا علم علوم وقال لحد انا عايز اخش علم علوم عشان انا مثلا عايز اخش كليه علوم او عايز اخش كليه زراعه او ايا كان، دايما هتلاقي شخص يقوله لا انت لازم تخش ادبي، انت اصلا عمرك ما هتجيب المجموع اللي يدخلك علوم او يدخلك زراعه. فلو الشخص صدق اللي بيتقاله ده وساب الناس تحدد هويته وساب الناس تحدد اهتماماته وتقوله انت المفروض تخش تعمل ايه والمفروض تعمل ايه في حياتك والمفروض تتخصص ايه، انت مش هتسلك في الدنيا. انت بجد بتضيع نفسك بنفسك، وانت كده بتدمر اصلا نفسك. Don't let others label you or don't let others tell you who you are. العائق الرابع هو ان انت مش بتنسق كلامك وافعالك. يعني منفعش انت طول الوقت عاوز تقول انا عايز positivity في حياتي، عاوز ايجابية في حياتي، عايز عقل ده ان هو يكون ايجابي وعاوز انجح. لان طبيعي لما انت تكون عاوز ايجابية في حياتك يبقى انت عاوز growth، يبقى انت عاوز نمو في حياتك، وفي نفس الوقت افعالك مش بتدل على كده. يعني على سبيل المثال انا عايز دلوقتي اكون satisfied وعايز اكون دماغي دي فاضية، عايز دماغي دي تكون في هدوء وفي سلام فيها، وفي نفس الوقت انا بدخل نفسي في دراما او بدخل نفسي في جوسبس، بحاول اتكلم على ده من ورا ظهره، بحاول احوط نفسي مثلا بناس والناس دي دايما بتتكلم عن الناس من ورا ظهرها، يعني بتعرف ان انت اتكلمت عليهم وده حصل وده سوا، فانت كده بتدخل نفسك في الدراما. وطول ما انت مش بتنسق افعالك وبتنسق اقوالك عمرك ما هتوصل لأحلامك، وعمرك ما تغير اللايف ستايل بتاعك ان هو يكون بوزيتيف بدل من ان هو يكون نيجاتيف. الأخير وحطيته أخير علشان أنا مش عارفة أعمل بيه الصراحة بنسبة 100%، يعني مش متمكنة منه قوي، وهو السكرين تايم أو الوقت اللي انتوا بتقضوه على الموبايل. الوقت اللي انتوا بتقضوه على الموبايل ده بجد من أكبر العوائق اللي هي بتأخرك عن تحقق بأحلامك وعن تحقيقك لأهدافك. ان انت مثلا لو فتح تيك توك وعاوز تشوف ترندز، هي الترندز الموجودة دلوقتي، ترند هجيب ترند هجيب ترند هجيب ترند،
ولو انت مثلا بترد على مسج فانت هترد على ده ودي وده ودي وده. فبالتالي السكرين تايم في اخر اليوم تيجي تبص عليه هتلاقيه مثلا تم استهلاك 13 ساعة من السكرين تايم. ودي من الحاجات اللي انا مش عارفة الصراحة اعملها بنسبة 100%، لان الفكرة ان انا بحب الموبايل جدا، ومش فكرة ان انا مثلا بكلم حد او فكرة ان انا بسكرول وخلاص، لا، فكرة ان انا بحب الموبايل. على سبيل المثال مدمنة اي بوكس، مش بحب البوكس تكون ورق، بحب اقراها PDF، فببقى معظم الوقت مثلا بقرأ حاجة على الموبايل مش بالكتاب. فطبعا ده بيحتسب ضمن السكرين تايم. ببقى مثلا عايزة احاول ان اهرب من الواقع فاتفرج مثلا على مسلسل او على فيلم، وده بيتحسب من ضمن السكرين تايم. فالسكرين تايم ليها دور كبير قوي ان هي تأخرك عن التحقق بأحلامك، لان انت لو قفلت الموبايل وحطيته على جنب وابتديت تفكر كده هتحس ان انت عندك inspiration من حيث لا تدري، وان انت عايز تقوم فعلا تعمل حاجة. في نهاية الفيديو حابة اقول ان احنا دايما كبشر بنختار الطريق السهل علشان احنا بيبقى عندنا شكوك، وان احنا لو جربنا الموضوع ده هننجح ولا هنفشل. ويبقى دايما عندنا خوف من الفشل. عمرك ما هتعرف طعم النجاح ولا طعم الفشل اذا انت جربت بس. فدي كانت فكرة فيديو النهاردة، اتمنى هو يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك، اعملوا كومنت وقولوا لي ايه رأيكم في الفيديو، واشوفكم في فيديو تاني، وباي باي.